اللي تقول لك انا مانيش حابة واحد متدين، مش حابة، حابة واحد فاجر، مش حابة، مش حابة، حابة واحد ما يعاملكش كيما ربي، حابة واحد يعاملك كيما الشيطان. كي حابة نهار تحبي الحلال يولي حرام، يولي نهار يولي حرام حلال يولي هكذا ياك. كي حابة شوية ماكياج كي تخرجي، حابة شوية تعري كي تخرجي، صافحي الرجال، تخدمي بعيد مع الاختلاط، تسافري وقت ما حبيتي، تروحي وين حبيتي، تسمعي الغناء، تشوفي مسلسلات، هكذا حابة. حابة واحد cute كما يقولوا احنا تاعنا، حابة واحد ما نعرف كيفاش داير. قال وما الديوث يا رسول الله؟ قال الذي يرضى الخبث في اهله. كاين ناس ما يشوف واحد متدين ما يحبوش، علاه؟ حنا ما نحبوش واحد متدين متشدد تشدد لا يرضاه الله، هذاك ماشي مليح، هذاك تعطيهش بنتك، هذاك اللي زاد الدين شدة ما يتعاملش بالدين تاع النبي عليه الصلاة والسلام، هذاك ماهوش متدين، هذاك مراهق وخلاص. الانسان متدين يخاف ربي فيها، يخاف الله فيها، هذاك الانسان يحوس عليه.